الاسم معاذ العوي من صفاقس، عندي 15 سنة نعيش في إيطاليا. روحت 2015 نهار 7 أوت 2015، 15 سنة ما روحتش. روحت هبطت زوز كراهب، تعبت في إيطاليا، جيت لهنا لعبولي ديوانة، كرهبتي طايشة في الديوانة، كرهبتي الأخرى طايشة في الدار، وأوراقي نمشي لصفاقس يقول لي في تونس، نمشي لتونس يقول لي في صفاقس. عطيت الأحزاب، عطيت للمرزوق جواب، عطيت طرحت مجلس النواب، مجلس الشعب، مجلس الجوع، مش مجلس الشعب، مجلس الشعب، مجلس النواب اللي يحكوا عليه. كنا ندري ياك ما نروح ليش البلاد. انا رسالتي لحمزة البلومي، كان تعمل اكبر مزية، القناة التونسية ترجعوا لي حقي. 15 سنة نعيش في ايطاليا وعذبوني ولعبوا لي الديوان نتاع صفاقس، لعبت لي وعملوا لي ورقة مضروبة وانا اموري قانونية. مشيت نشكي في الداخلية دخلوني الحبس. بعد 15 سنة نروح لبلادي ندخل الحبس، وانا روحت على خاطر امي عمرها 92 سنة، سمعت باها مش تموت، قلت نروح نفرهدها، قاعد قلبها مقطوع. وروحت باش نعرس ونعمل أسرة ونعمل دويرة، وهبطت كراهبة في نطاق مشروع وكرهبة فاميليا، لا في سيارة ولا قرمة، يعمل لك يضربوا لي ورقة في صفاقس، وانا من حقي الكراهب ومن حقي باسبوراتي واموري قانونية، وقداش عندي نعيش في ايطاليا وعندي اوراقي وعندي باسبورات طلعهم غادي في القنصليه ونعاون في القنصليه، وانا معروف، انا نتاع ايطاليا معروف. والشيء اللي جرالي في تونس ما جراليش في ايطاليا 15 سنة. انا رسالتي لحمزة بلومي والكل تونسي يسمع فيها، اللي بلاد يقول لك على الارهاب كيفاش نيجون تجي على حقي، وكيفاش الواحد ما يمشيش للارهاب، كيفاش الواحد ما يمشيش للداعش، كيف كل رزقي هكا وانا نسكر، لاني نصلي ولا وراني نسكر، و15 سنين ما عمري صحيت. وكي تجينا هكا ينفك لي كراهبي ويفكوا لي رزقي ويفكوا لي، تعذبت 160 مليون اللي خسرتهم بين تونس صفاقس، تونس صفاقس. راضي النصراوي واخد فلوس، الطياري واخد فلوس، المحامين هذا كلهم واخدين، واللي هذا يقول لي تورق لك امورك، تورق لك امورك، تو خرج لك دوسياتك ليل تو. انا رسالتي لحمزة البلومي، كان تعمل اكبر مزية وتعاوننا، نحب نرجع حقي. قول لي يا خويا ما ثمش حق، خلينا نمشي نهج مع البلاد، ارض الله واسعة، الجزائر المغرب، نخرج ما كان ماش تونسي خلينا نخرجوا. يعني هربنا من الزين رجعنا لقينا اقوى من الزين. هربنا من الزين رجعنا لقينا اقوى من الزين. جات انا من اللي هبطنا من المطار افرح بينا، افرحت بيهم دخلوا الحبس. تسمع كان كلمة تفرح بيها من اللي هبطت في حلق الواد، فهمت؟ تسمع كان افرح بيه. وانا خويا تعملوا اكبر مزية. اتكلم تعملوا اكبر مزية، وراني تعبت، مش نحرق روحي، مش نعمل مسبة في روحي. 15 سنين تعبت، راني في ايطاليا تعبت، بت في خرب، بت تحت سيسان، بت في البرد، بت في الثلج، بت في الميزيريا. نخدم 15 سنة باش نروح نكون دويره، الحمد لله كونت دويره وكونت وعملت في بالي مش نعمل اسره. روحت لتونس اخي هام فرحوا بينا، كلمة افرح بينا، افرح بينا، فرحوا بينا. ده الكرهبه مطيشه في الديوانه عندها عامين، الكرهبه الاخرى مطيشه في الدار، نوريها لكم التراب ياكل فيها مرشديز، معناتها ما عادش تعمل فلوس، السوس كلها. ما لقيتش حقي، وريتها ولا تونس صفاقس مليون ماشي وجاي، بين مصروف، بين مزوت، بين قهاوي المحامين، بين وكلمة هات سامعين بيه مروح من ايطاليا، كلمة هات ما عادش عندي فلوس بح. هربنا من الزين، رجعنا لقينا قوم الزين. والاحزاب اللي تعطيه جواب او مش يقول لك امورك، ما ثمش احزاب. وحنا حلفنا بيمين صفاقس كامله، حزب لا بقى يدور لهنا، ما رينا منهم شيء. وهذا مجلس الشعب، مجلس الشعب اللي كنا ندري هنا كيما هذا مجلس الشعب، كيما تحبوا تعملوا الديمقراطيه. حبنا 3000 سنه. انا عشت في 15 بلاد في اوروبا، عشت في البلاد ديمقراطيه، كنا ندري الشيء هذا لهني ما نروحها، والله ما نروح لها البلاد، والله ما نروح لها البلاد. message حمزة بلومي. message لحمزة بلومي، message اسم هذاك اللي جاي مريم بالقاضي، message ما كنت جايبي انت على السياسه، جايبي تو نحكي لك مع السياسة اللي يعرفوا، خاطر ما يعرفوش ديمقراطية. تقول لي مرزوقي كيحكي في الجزيرة كلامه صح. تعبنا، انا مش نحرق روحي، انا ما عادش تعبت، سي ما فديت، ما عادش كرهت روحي. 15 سنة نعيش برا ما جراليش هالشيء هذا. جيت لبلادي كرهوني فيها. كرهوني فيها، كرهونا في بلادنا وكرهونا. وانا قالوا لي راهم كلهم في اوروبا، قال لي يا ودي ما تروحش، راهي بلاد وفت.